الجاذبية الجزء الثاني. Schopenhauer disait « Toute vérité passe par 3 étapes. D'abord, elle est ridiculisée, puis elle subit une forte opposition. Et finalement, elle est considérée comme étant évidente. » Mais là, je vous le dis, nous n'en sommes vraiment pas là aujourd'hui. Pour le moment, c'est le temps des moqueries intégrales et de l'opposition généralisée. Et comme mes contradicteurs n'ont pas vraiment d'arguments, ils sombrent dans le grotesque et même parfois dans le trash. يقال أن إسحاق نيوتن في عام 1665 عندما رأى تفاحة تسقط من الشجرة جاءته الفكرة العجيبة، الفكرة التي لم يهتدي إليها ولا إنسان قبله، وهي أن القوة التي تسحب التفاحة هي الأرض نفسها، وهي التي تبقي القمر في مداره، حيث لا يسقط القمر على الأرض بسبب التأثير التعويضي لدورانه. فإذا توقف القمر عن الدوران لا سمح الله، فسوف يسقط على الأرض بتسارع 9.8 متر مربع، وهو نفس الشيء المؤثر على التفاحة أو أي كائن يقع على الأرض. ينص قانون نيوتن للجاذبية العالمية على أن قوة الجاذبية بين جسمين تتناسب مع ناتج كتلتهم وتتناسب عكسياً مع مربع المسافة بينهما. لحساب هذه القوة الجاذبية F نقوم بضرب الكتلتين M1 و M2 وكذلك ثابت الجاذبية G، ونقسم الكل على مربع المسافة R بين الكتلتين. اليوم نظرية نيوتن مقبولة من جميع العلماء تقريبا وبدون أي معارضة لها، رغم سحر الجاذبية للمجتمع العلمي، إلا أنها تحتوي على عيوب مستورة. فدعنا نبحث كما بحث الغراب في الأرض لنرى عيوب هذه الحسناء وجاذبيتها. من ناحية يقال أن قوة الجاذبية بين جسمين أو أكثر تعتمد على كتلتهما، ومن ناحية أخرى يقر بأن تسارع الجاذبية لجسم ما يتم جذبه لا يعتمد على كتلته. مثال: إذا أطلقنا من برج عالي وفي الوقت نفسه كرة حديدية وكرة تنس، سيصل كل من الجسمين على الأرض في وقت واحد، طبعا مع إهمال مقاومة الهواء أي في الفراغ. بالإضافة إلى ذلك، على الرغم من أن قوة الجاذبية وتسارع الجاذبية تنطلق من نفس الظاهرة، وعلى الرغم من أن القوة تتناسب مع التسارع، إلا وأنها على سطح الأرض أو في مصطلح التسارع في صيغة لا نرى استعمالا للرمز G للجاذبية. وفقا للقانون الثاني للميكانيكا النيوتنية، فإن القوة المطبقة على الجسم تساوي كتلة هذا الجسم مضروبة في تسارعها. ومع ذلك، كما أشار العديد من الفيزيائيين والفلاسفة، هذا ليس قانونا تجريبيا، لكنه تعريف اعتباطي أو متفق عليه فقط. تتضمن التجارب المذكورة هنا هوية أو تعريف الوزن والقوة، وهذا يثبت فقط أن وزن الجسم يساوي كتلته مضروبة في التسارع، ولا يقيس لنا قوة في حد ذاتها، ولا يمكن اعتبارها قوة، فكيف تم تسميتها قوة؟ نيوتن نفسه اعتقد بأن قوة الجاذبية سببها كمية أو كثافة المادة وهي متناسبة معها، لكن الاستنتاج من نظام القمر والأرض هو أن الجاذبية تتبع قانونا R2 على 1، أي تقل القوة مع مربع المسافة إلى الجسم الجاذب، ومنه لم يكن هناك حاجة لتقدير كتلة الأرض والقمر، وكان يكفيه أن يعرف تسارع الجاذبية الأرضية فقط. عندما نمزج معادلتي نيوتن، أي معادلة الجاذبية ومعادلة القانون الثاني لديناميكيات الأجسام المتحركة، نحصل على التالي. الآن ولتحقيق التوازن بين هاتين المعادلتين يجب أن يكون G البعد M3 على كيلوغرام دوت S2، أي حجم مقسوم على كتلة مضروبة في مربع الزمن. من الواضح أن G ثابت عجيب للغاية. تم قياس قيمة G في البداية عام 1788 من خلال تجربة كافنديش وبندول الالتواء، ومع ذلك فإن تجربة كافنديش لا تمثل دليلا على معادلة نيوتن. بالعكس، هذه التجربة افترضت بأن المعادلة صحيحة واستعملت ثوابتها، بمعنى أنها فسرت الماء بالماء. لا يوجد سبب يدعونا إلى استبعاد فكرة أن زاوية الانعكاس الصغيرة جدا
أو التغير الطفيف جدا في فترة التذبذب في توازن الالتواء المستخدم في هذه التجربة سببها يعود إلى الانجذاب الكهربائي إلكتروستاتيك للكريات المعدنية المستخدمة. في تجربة تم فيها طلاء كتل البلاتين الصغيرة بطبقة رقيقة من الطلاء، تم الحصول على قيم أقل بشكل ملحوظ لجي، حتى أن أحد العلماء سبولتر ولاختبار هذا الاحتمال اقترح تجارب مكملة على العديد من المجلات العلمية الشهيرة، لكن تم رفضها جميعا. بالطبع سيرفضون، فهي لا تخدم العرسان المسحورين بالجاذبية وحسنها. في الحالة التي تكون فيها الجاذبية متناسبة مع الكتلة يمكن استعمال قيمة G لتقدير كتلة الأرض ومتوسط الكثافة، وهذه الأخيرة هي حوالي 5.5 جرام في كل سنتيمتر مكعب، قيمة نظرية بحتة بطبيعة الحال. كل ما يعرف حاليا من خلال القياسات هو أن متوسط كثافة القشرة المحيطة بالأرض هو حوالي 2.75 جرام لكل سنتيمتر مكعب، واستنتج العلماء إلى أنه للحصول على هذا المتوسط 5.5 يجب أن تزداد كثافة الطبقات الداخلية للأرض بشكل كبير مع العمق، لكن هذا النموذج المقبول شائعاً لا يتوافق مع قانون الترسب في أجهزة الطرد المركزي. الأرض تدور منذ مليارات السنين. لو فعلاً الأرض كما يقولون وأنها في الأصل كانت حمماً وصهارة ملتهبة تدور بسرعة هائلة مقارنة بالسرعة الحالية، فالمكونات عالية الكثافة كان يجب عليها أن تكون في الطبقات السطحية وليس العكس. أضف إلى ذلك أن العناصر الثقيلة نادرة جدا في الكون، ومنه من الصعب تصور إيجاد مثل هذه الكميات المركزة والثقيلة في أعماق الأرض. الأرقام المستخدمة لكتلة وكثافة الكواكب والنجوم إلى آخره هي كلها أرقام نظرية بحتة. كما تتوقع فإنهم لا يضعون كوكبا على ميزان لوزن كتلته. تحسب كتلة الأجرام السماوية عن طريق قانون الثالث لكيبلر، والذي يؤكد أن نسبة ثابت كيبلر R3 على T2 يساوي الكتلة الخاملة مضروبة في ثابت الجاذبية. ومع ذلك فإن هذه المعادلة غير متناسقة الأبعاد تشير إلى أن الكتلة تساوي حجماً مقسوماً على زمن تربيعي، والثابت جي ليس سوى عدد نسبي ولا يمكن استخدامه لموازنة معادلة مع الأبعاد. في قاموس الشيطان يتم تعريف الجاذبية بحيث أنها جاذبية الأجسام لبعضها البعض تتم عن طريق قوة، وكمية المواد التي تحتوي عليها هذه الأجسام يتم استنتاجها من خلال قوة جاذبيتهم لبعض. الماء بالماء ويا دار ما دخلك شر. إنه كقول أن البيضة تأتي من الدجاجة، لكن لمعرفة الدجاجة يجب متابعتها بعدما تخرج من البيضة التي تخرج من الدجاجة. قابلني لو فهمت أي حاجة. في الواقع لا توجد ولا تجربة حقيقية تم تصويرها في حجرة مفرغة دون وقوع حادث للرواد الفاضين، دون أن يغلي لعاب هؤلاء الماسون الكذابين. هناك واحدة فقط وفبركتها كانت واضحة للجميع. لقد أنسوا الناس حول هذه النقطة الرئيسية يقومون بمحاكاة الجاذبية في المسابح، لكن نسوا بأن هناك مشكلة ليست في الجاذبية بل في قدرة تحمل أجسام الرواد للفراغ. لا توجد ولا تجربة تثبت أن بذلاتهم تحميهم، وفي غياب الدليل فالأمر مستحيل. قاموا بتجربة كرة حديدية وريشة داخل غرفة مفرغة. نعم، جميل. قوموا بنفس الشيء مع شخص يلبس بدلاتكم القاهرة للفراغ يا كاذبين. لم ولن تفعلوا، لأن هذا يستحيل عليكم، وهذا هو محك القضية كلها. دمتم بود. À propos de la conquête spatiale, il y a quand même un gros problème que nous n'avons pas suffisamment abordé et dont on oublie trop souvent de parler. Il s'agit du vide, l'absence de pression atmosphérique. C'est un vrai problème pour la NASA. Au tout début de la conquête spatiale, dans les années fin 50, début 60, il y a eu toutes sortes d'expériences et d'entraînements justement pour régler ce problème. Alors je parle bien de pression, problème de pression, ce n'est pas un problème d'apesanteur. Nous parlons, qu'on soit bien d'accord, de pression. Vous comprenez bien que dans le vide, tout se met à gonfler. Vous voyez les ballons sondes qui finissent toujours par éclater lorsqu'ils atteignent une certaine altitude. Vous savez également que si vous mettez de l'eau à condition de vide, elle va se mettre à bouillir.
c'est sous l'effet d'une pression zéro. À température ambiante, l'eau se met à bouillir. Or, on sait bien que le corps humain est composé à 60% d'eau. Les ingénieurs de la NASA ont donc testé toutes sortes de combinaisons pour pallier au problème du vide. Et devinez quoi? Une des rares expériences disponibles sur le web nous montre que le cobaye est tombé en syncope et il a fallu arrêter l'expérience de toute urgence. Jim LeBlanc was the test subject in the vacuum chamber. Cliff Hess, the supervising engineer outside. Jim, while you're exercising, I'd like you to stay intermediate all the time, okay? I'm pretty cool right now. Okay, well, you'll warm up here in a minute, so let's stay right here if you can stand it. The testing started just normally, like they all do. And Jim was at a vacuum in the spacesuit. Well, I feel pretty good there. With all the air sucked out, all that protected him was his pressurized suit. Then something happened. I heard over the headset that he was losing suit pressure. See, we have... The tube pressurizing his suit had become disconnected. Inlet valve is open. He was in serious danger. Repressurize the chamber. There really wasn't any feeling. It was just happening so fast, you know, trying to get the chamber back to a safe pressure and Jim to a safe pressure was inside the suit. As I stumbled backwards, I could feel the saliva on my tongue starting to bubble just before I went unconscious. And that's kind of the last thing I remember. Essentially, he had no pressure on the outside of his body, and that's a very unusual case to get, and there's very little in the medical literature as to what happens when you have that. There's a lot of conjecture, you know, that your fluids will boil. Within 25 seconds, a co-worker, sitting in a partially pressurized antechamber and wearing an oxygen mask, was able to dash in. At the normal rate of repressurization, it would have taken 30 minutes to make the chamber safe. Hess repressurized it in just over a minute. That's much, much faster than you would ever come down in an airplane. It would really hurt your ears if you did that. Finally, it was safe to let a doctor in. Miraculously, LeBlanc had already regained consciousness. Well, low suit pressure. No, I'm feeling okay. When I stood up in the chamber, I felt fine. My ears ached a little bit from the course of rapid repressurization, and that's basically the only effect I had. You know, it was one of the few instances where anybody was ever exposed to that low of a pressure and lived to tell about it with no obvious damage. Such an accident in space would have been fatal. But thanks to testing like this, no astronaut has ever had to face a similar situation. Depuis cette époque, aujourd'hui, on nous montre des entraînements en piscine pour simuler l'apesanteur. Mais je vous le répète, le problème n'a jamais été l'apesanteur, c'est le vide de l'espace. Ce problème a-t-il été résolu? La NASA nous montre effectivement un rare test réussi en chambre sous vide. Et il faut voir l'espèce de coffre-fort impressionnant où cette expérience s'est réalisée. Pour ma part, je ne sais même pas si c'est possible. Mais comme vous allez le voir sur ce document, les trucages sont visibles et même j'ai bien peur qu'ils soient évidents. Remarquez qu'on ne voit pas entièrement la bouteille d'eau qui se met à bouillir. C'est curieux, n'est-ce pas? Et quant aux gants qui éclatent, difficile de dire si c'est sous l'effet du vide qu'il éclate ou si c'est parce qu'on lui a injecté de l'air comprimé. On a déjà vu, en tout cas, des magiciens plus subtils en matière de trucage, non? Je vous l'ai déjà dit, ils nous prennent vraiment pour des oiseaux, des oies qui n'ont qu'à gober ce qu'on leur donne. دمتم طيبين ونشكركم على المتابعة. مع تحيات قناة واقع اليوم.
رياليتي توداي. نأمل بأن تدعمونا باللايك والسبسكرايب، فذلك يدفعنا لعمل المزيد من هذه الأفلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.